اجتنا الصبح وعيونها ذبلانه، حلفت يمين البارحة اخضر بويه. بويا الله يساعدك. هلا بويه. هذا المرشح قاعد اطيد ابوك وهسه وراه. لا والله. وعلي. المرشح شو اسمه؟ اسمه سمير صبيح، لا شاعر هذا متوفى الله يرحمه، ما ادري والله ما اعرف. بويا هذا حلو، منين يبته؟ هذا هو قال اطيب ابوك وانا جاي وراه. قوات هذا المرشح غشن بغوطيه. هو. بس والله طيب عز الله، هاي تسوالها مرة 20 اسم. روح بويا، روح للمرشح خليه يجي ولا تي وياه انت، لان انا عندي السوالف وياه. سوالف مال كبار. يلا بويا بساعك شط. شوف هاي الوادي مبكت نحصل لنا من الله يساعدك مرشحنا. هلي شلونك؟ طيب العصير لابوك؟ ايه ابوي قال قال لك. ابوي قال خلينا على هذا العصير يستاهل له 20 سنة. لا والله. والله. يلا بشينا اي بلا شدت عصير بس اخوك. كفو. اقول شو هذا المرشح بطل من هسه يريد يضحك علينا، ترى شلون اذا انتخبناه وهاي والله. السلام عليكم. هلا مرشحنا يا استاذ كاظم فوزي، شلونك؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ زين انت تستاهل اذب لك العقال. لا أنت. لا والعباس سالم انت ويا تستاهل. اقعد وخر خلنا نقط الكاكوشي. اقعد. شنو؟ قال لك ابنك على العصير شلون؟ قال لا اقول لك بس انت سيد صاووش ما ادري السيد صويوج. هو انا. لا والله. والله. انت مو العام ضحكت علي وقلت لا اشتري لك مطية وما اشتريت لي. لا ذاك من الرفاعي، انا من النصر. انت من النصر؟ إيه. كان غير تقول لي من النصر، اهل النصر يبون له مطايا وينقبل. لا انا جبت لك اليوم قوطه عصير، شلون شربته؟ والله عاشت ايدك. فيتامين بي. فيتامين؟ إيه. ولك تفاح. ايه هسه انت ابو علي غير؟ ابو علي أبو ويا علي. ابداعيك. احنا رشحنا ان شاء الله ونريد نغير بالبلد. اي. اي فانتم مش عوزكم هنا بالقريه هاي. والله يا اخويا احنا عوزنا محوله طاقة. هاي واحد. هاي المحوله طايحة لك ختولي. هتولي. الشارع بالمطار يصير كنا بلم آل ابو عميد. ما يمشي. ما يمشي. سهلة هاي. ما يمشي دوم. اي. والثالثة يا اخويا شنو؟ انا ريال مهندس بالنفط وقطعه وراتبي. يمي. لا والله. النفط كله يمي. لا لا. والله. والثالثة ابني عليوي. ايش فيه؟ اريدك تخليه سايق وياك. اخليه لك حتى بالفضاء. لا لا. شابع شو تريد؟ ايا مسلوت. اي. ما ادري بيك هيك والله، لو ادري بيك كان منتخبك العام اولت العام ولا هو انت طايح حظكم. انا تدري بذيك الانتخابات الاولية ابوي ما ثق بيه. اي مو احنا كل 4 سنين الا نبين. ها. والله. بس انت مو العام ضحكت علي وقلت إيه. لي احط لك سبيسات وما حطيت لي. ان شاء الله منا وهيك احط لك. يعني هسه تحط لي؟ احط لك. خادمك ويوميه تعال ويوميه نسوي لنا مجلس شعري ونخلي الجماعة ينتخبونك. هلا بس بيك. انت ظل تكذب، ظل تكذب. لمنا ربعك. اذا ما تكذب عليهم وتحلف ما تفوز. لمنا ربعك والمهاوي. لا مهم ربعي، وهذا العقاله لبسه الك بدون شو اسمها. تعال منا. خلنا ولك ليش ضحكت علي العام؟ ها؟ اقطع.